السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا في حلقة جديدة من برنامج إصلاحاتي. النهاردة هنتكلم عن المشترك. المشترك دوت موجود في كل بيت وبجميع الأشكال وبجميع الأنواع بتاعته. في المشترك دوت، في المشترك الطويل، وفي المشترك الصغير اللي زي دوت. المشكلة بتاعته مشكلة بسيطة جدا، وهي إن الأجزاء بتاعة المشترك نفسها الداخلية بتبقى وسعت من مكانها. مجرد إن إحنا نركب المشترك أو أي شاحن بيبتدي يتهز معانا بالطريقة ديت. فاهتزازه دوت يا اما بيعمل لنا سبارك في الحاجه نفسها ويبوظها، يا اما بيعمل قفله في الكهرباء. فاحنا بحاجه بسيطه جدا ممكن نعملها، هعملها قدامكم دلوقتي في اي مشترك صيانه عندنا، سواء طويل او رفيع او كده، بحيث ان احنا نبتدي الاجزاء الموصله بتاعته بنبتدي ان احنا نضيقها، بتبقى بالظبط بحيث ان الفيشه لما تركبها تخش مظبوط. هنبتدي دلوقتي نفتح المشترك. اي مشترك طبعا الفتح بتاعه مختلف عن التاني. ده بالنسبه له هم 3 مسامير الموجودين عندنا. انا برضو هوتهم شويه وفتحتهم عشان تشوفوهم. مسمار اهوت، والمسمار التاني، وادي المسمار التالت. طبعا بيبتدي بقى كل مشترك عن التاني، لان المشتركات ديت كل واحد غير التاني. هنفتح كده المشترك، هيتفتح قصادنا اهو، مفيش اي حاجه خالص. المشكله اللي بتبقى موجوده فيه ان الاجزاء الموصله ديت بالفيشه، الاجزاء ديت هي اللي بتبقى واسعه، فالفيشه لما بتخش جوه بتعمل الكلام ده. هنعمل ايه؟ هنضايقها بحاجه بسيطه جدا. يا اما احنا يكون عندنا جفت او زراديه بسيطه كده، هنروح عند الاماكن ديت نروح مضايقين كده عليها، نيجي هنا نروح مضايقين كده، هيضيق معانا سنه اهي. نفس الكلام اهو، واسعه قوي هتضيق سنه اهي اهي. بصوا بسيطه جدا، كل العيون ان احنا نقفل عليها كده سنه اهو، زي ما احنا واخدين بالنا. كانت العين دي واسعه خالص، بدات تضيق معانا اهو. تمام. ناخد بالنا ان احنا ايدينا ما تقفلش على حتتين او حاجه. طبعا كل المشتركات من جوه نفس الكلام، بيبقى مجرد ان هي عيون ما بين الطرفين، بتبتدي انت تضايق على الطرفين بتوعها، على اساس ان الفيشه نفسها لما تركب فيها اي مشترك ولا اي شاحن، لما يركب فيها يبتدي ان هو يخش زي ما انتم شايفين كده. بصوا بقى قوي ازاي، ما يتحركش لا يمين ولا شمال. الحاجات ديت مع لو هو مش العيون بتاعته مش مظبوطه، هيبتدي ان هو يعمل كده معانا ويتهز. في الهزه ديت هيعمل قفله ما بين العيون نفسها او سبارك، فيعمل لنا مشكله يا في الجهاز يا في الفيشه نفسها. طبعا احنا نتفادى الموضوع دوت بالحاجات البسيطه اللي انا قلت لكم عليها. هنبتدي نمسك بقى نقفله تاني اهو، بسيط جدا بالراحه خالص اهو، بسيط تقفيله. نحط المسامير بتاعته كده برضه نفس الكلام. مهم. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه، الموضوع بسيط جدا. بس طبعا دوت بيفرق معانا جامد قوي في حاله ان يكون الجهاز نفسه بدل ما يعمل قفله ولا حاجه، فطبعا ده يخلينا نخسر كتير او حد يتكهرب مننا من حاجات بسيطه قوي زي كده. انا هعرفكم بعد كده ان شاء الله كمان في الحلقات الجايه ازاي ان احنا نغير مفاتيح الكهرباء والفيش بتاعه الكهرباء، وازاي ان احنا نستخدم الادوات المنزليه في البيت، سواء مثلا الكاويه او الازير، انا عملت حلقه قبل كده عليها، او نستخدم الافوميتر، او نستخدم اي ادوات قياس، بحيث ان احنا بالنسبه لنا الادوات المنزليه اللي نقدر نستخدمها، والعدد نفسها عدد بسيطه جدا ونقدر نشتغل فيها. طبعا ده نفس الكلام بالنسبه برضو المشترك الصغير، او في مشتركات كبيره اكبر اللي هي 6 عيون او 7 او 8 مخرج، حسب ما هي المشكله بتاعتها. طبعا الحلقه بتاعت النهارده حلقه صغيره جدا، بس انا حاولت افهمكم فيها حاجات دي بسيطه قوي، بس لازم نكون احنا عارفينها. واشوفكم بخير ان شاء الله في الحلقه الجايه، ويا رب تكون حلقه عجبتكم النهارده ان شاء الله.